بطل عبط، عيش الحياة حبة، ما بقاش في بينا محبة والناس بتظلم بعض، عمال قصايد تكتب وقتك يضيع وخلاص. وان انت من الناس، بس انت برضو غريب، جسم وروح ودان تينة وعين وايدين رجلين وعقل وكله، وبرضو مش منهم، من صنف بني ادمين. قلب الدراسة بتفشل في الحب، افشل وافشل في الشغل، افشل وافشل. يا عم عايز ايه؟ يا عم عايزك تنجح، غامر فمرة وشوف، عصفورة مش بتطير، هتلاقي واحد مرة مسكها من على الشجرة وإيده فيها أمير. افهم رسالتي يا غبي، يا أغبى خلق الله، مفيش إيدين بتساعد ولا حد حس بحد، زي اللي قال هيصلي ولقاه في يوم الحد. ما فهمتنيش لسه، عمرك ما تفهمني، إن كنت عندي صعوبة لثواني إن أفهمني، بس في مخزن والمعنى بطن الشاعر. حتى الشاعر يا فلان لازم يكون واعر، لازم يجيب من قلبه ويحط فوق السطر، على برضه فوق السطر يحط رسم القطر، ويخلف أم القطر سواق يسوق ويمشي. وانت وبختك بقى، ايه اللي فيك انداس؟ احساس، هو ده الشاعر، هو ده الفنان، يقول كلامه ويضحك ويقول يا حول الله. كان نفسي اخلي كلامي مزروع امل وورود، وقبل ما امشي يا شاعر هتعيش كما النمرود، في الدماغ دبانه وعشان تنام تنضرب او تبطل عبط، ترجع بروحك عيل وتعيط وتعيط تعيط وتعيط عشان تنفطم. تفتكر افتكر ايه اللي جابني لهنا بعد ما مت وخلصت؟ ده انا جاي بس انصحك، الحياة بتزعل وعمرها ما بتبسط.